السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا. النقيب أبو درع والقاصر ويا البارت الثاني عشر. من يوم دخلت لجين المكتبي أول مرة وهي أبد ما فاقت خيالي أبد. مرات أحس أن نفسي ضعيف قدامها، هي طفلة. شنو السر اللي يجذبني إلها وهي بهذا العمر؟ ما أدري. من شفت العقدة من يوم العقدة عليها وإحساس بداخلي بدأ يكبر ناحيتها. مرات أقسى عليها وياها، بس هالشي المصلحة أريدها تعتمد على نفسها. صرت أكن إلها مشاعر أول مرة أحسن بها اتجاه مرة، بس هي حتى ما أقدر أسميها مرة كاملة لأنها بعدها طفلة. تجي ساعات أقول خلص هذا حدي، ما أنطيها وأنعل أبو الاتفاق، هي إلي وبس. وأرجع وأقول أنا وين وهي وين، ما أريد أظلمها وياي وأنا بعمر أبوها. وبعد عنها أقول خلاص لازم أحط حد المشاعر وأشيل الفكرة من بالي. بس من أرجع للبيت وأشوفها قدامي كل شي يتبدد، وتصير عيوني تراقب كل تحركاتها وتصرفاتها. صرت أعشق خوفها وخجلها من أشوفها بهذا الوضع. أتمنى أحطها بروحي. بالبداية ما كنت أعرف شنو مشاعري اتجاهها، بس بعدين لقيت روحي أغامر عليها من نفسي، وتأكدت أكثر من شفت أخو صديقتها مرجعها للبيت. دين ما ظل براسي، لو ما أخاف الله كان خليتها ما تعتب باب البيت. شيماء كانت اختيار أمي، بس إصرار وكثر محاولات حتى أتزوج. هي كأي أم تريد تشوف أحفادها وتفرح بيهم. اضطريت أوافق حتى أمي ترتاح، بس عمري ما حسيت بشي اتجاه شيماء مثل اللي أحس بيه من أشوف لجين. اليوم شفتها راجعة ويا الولد ما تحملت هالشي من رزلتها، وشفت دمعتها رجعت ألوم بروحي. بالليل كنت مندد بفراشي بين نايم وصاحي، لأن صوتها بعد قوي ما قدرت أنام. سمعت باب غرفتي فتح، وهي ثواني وأنا رفع الغطاء عرفتها لجين من صوت صيف أسنانها وعطرها. كانت تهذي بكلمات مو مفهومة من الخوف وبصوت ناصي. ما ردت أقعد وأخوفها مني، عفتها براحتها، بس صار صوت قوي من خوفها. لزمت فانيتي من ورا. أحس إن جسمي كله انتشنج والدم صار يمشي سريع بشرياني. عرقت ضاعت علومي. شوية حسيتها هدأت. التفتت على كيف وأنا أشوف الملاك النايم بصفي. هسه من أعوف الاتفاق على صفحة وأطفي نار شوقي وحبي بهاي الساعة. هم أكو أحد يلومني، بس شنو ذنبها طفلة وأجرم بيها الخاطر أرضي رغبتي. بس اللي أنا متأكد منه رغبتي عن حب، مو شي ثاني، مو لأجل أرضي غريزتي. ربي دخيلك أرحم بحالي. أربتها مني إلها الدرجة يخليني أكسر كل القيود بيناتنا، وأنا ما أريد أظلمها وياي. بعدها صغيرة قدامها الحياة طويلة تختار شخص بعمرها مو شايب. بمجرد الفكرة أنه تصير بغيري خلت نار يلتهب بروحي. شلون أنطيها وأنا مو متحمل أحد ينظر لها نظرة واحدة صافن بوجهه، وأتمنى أحضنها من قلبي حالي. كل حال الميت من الجوع وقدامه أكل وممنوع يتغرب منه. مديت ايدي على كيف أبعد خصلة الشعر النازلة على عيونها سلبا عقلي، ودخت بعيونها بلونهن وبراءتهن. شوية تقربت مني أكثر لحد ما صارت بحضني. أنا لازم روحي بالقدرة عنها النوم. حضنتني هي نايمة ما تدري بروحها، نايمة بين ايدي. رفعت ايدي الثانية وعبرتها عليها. قبضت ايدي واتجيت بيها على السرير حتى ما أطخن جسمها وتفز. تقربت أكثر وأنا أشوفن الشفايف من اللي ينطقن أتفنن بيهن من شوق. من حسيتها تبقت بعدت عنها وسحبت ايدي الجوا براسها بهدوء حتى ما تقعد. نهضت المكاني لأن إذا أبقى بعد شوي أجرم بيها. ندق الباب وعرفتها هاي نسرين أكيد تسأل على لجين من شافتها مو بغرفتها. رحت فتحت الباب. نسرين اعتذر خوي قعدتك أبعز نومتك، بس لجين مو بغرفتها. علي حكيت راسي وقلت لها ايد جبانة نايمة هنا. نسرين أضحك يلا خويا أرجع نام تصبح على خير. علي فتحت الكنتور على كيف طلعت بطانيتين، واحدة فرشتها بالقاع والثانية تغطيت بيها. ما قدرت أنام للصبح أتقلب بفراشي بمجرد وجودها يمي. يعني أنا داخل بحرب أعصاب وياها. لجين من ماتوا أهلي قبل 8 أشهر أنا ما نايم نومه براحة مثل البشر. دوم عندي أرق. مرات أحس أن اللي ينام بالليل أقول هنيال أنام وشبع نوم.
ومن صار صوته بعد حسيت المكان الوحيد اللي بيه أمان هو يم علي. أول ما دخلت يمه بالفراش غفيت نمت براحة حتى نسيت الدنيا تبعد، ما صحيت غير الصبح وأنا نايمة بفراشي. قعدت مفزوحة من نومي وأنا والله من الفشلة بديت أبكي، بس خوفي أقوى مني خلاني أسوي هالشي بدون وعي. بس من صحيت ما شفته بفراشة، انتبهت اكو فراش بالقاع، عزب عيني خطية بسبب ينام بالقاع بهالبرد. قمت على حيلي بسرعة، فتحت الباب قبل لا يقعد أحد ويشوفني طالعة من غرفته. شو راح يقول؟ أول ما نزلت صارت بوجهي نسرين، مش شافتني ابتسمت. أنا من الخجل تمنيت القاع تبلعني. نسرين أوصى يا صباح الخير عيني، تعالي تريقي. لجين هي راحت المطبخ وأنا رحت وراها، بس حالي مثل حال الوايق وخايف ينكشف. نسرين تدرين متى تخوف عليك بالليل وصارت قراقي. نزلت بسرعة حتى انام يمك، بس من ما لقيتك اضطريت ادق الباب على علي. هو قال انتي يمي. لجين ايش قد استحيت من باجي نسرين، دير نقيت وقلت لها باجي، والله خفت وما بدت ادقن عليك الباب، استحيت من عمو حسين ومن خوفي حتى ما دريت بروحي شو اسوي. ما لقيت غير نمت يم عمو علي. خليت يدي على عيوني وبكيت من فشلتي. هسه راح يقول عني؟ قلت لها باجي والله كنت خايفة وتصرفت بدون وعي، ادري هالشي عيب وحرام، بس خوفي اكبر مني خلاني بدون فكر. نسرين متى تقهر عليها سحبت راسها لحضني وقلت لها لا يا روحي، سويتي كنا بلحظة خوف نسوي اكثر منه بدون ما نفكر. وثاني شي انتي ما سويتي شي غلط، لو حرام لان قدام رب العالمين بسجله انتي مسجلة باسم علي. رجينا رفعت راسي من حضنها وقلت لها يعني شنو مسجلة باسمه؟ نسرين بعدك صغيرة يا بنتي، من تكبرين تفهمين، لا تخلين هاي الافكار براسك. لجين انا ما عندي اي فكرة عن الزواج نهائيا، امي وابوي كانوا محافظين كلش. كان ابوي من يحكي ويا امي بكلمة مثل حبيبتي لو كلام، كان بوقتها احسه مثل اللغز بينهم صغيرة انا ما افهم كنت كلامهم. كنت اسمع امي تقله عندنا غرفة واحكي بيها، عيب تحكي هالشكل قدام بنتك، لا تفتح عينها من الزغب على هاي السوالف. ومدرسة بطلت سادس وما صرت اول متوسط ما عندي غير ودق، وهي هم من حالاتي اثنين ما نفكر غير بالدراسة وبس. قبل ما تجيب امي رهف كنت اسأل امي اقولها ماما احنا منين طلعنا؟ تجاوبني طلعتوا من ظهر ابوكم، وكنت مقتنعة بالفكرة عبالي صدق. بس من حبلة امي برهف شفت بطنها تكبر، عرفت كلامها كذب وانه احنا طلعنا من بطنها. وكل فكرة عن الزواج انه احنا نصير من البوسة بين الرجال ومرته. لا حد يلومني بس ما حد فهمني هذا. نسرين همزين انطوها عطلة اليوم بسبب المطر، واكو طلاب طريقهم مسدود بسبب شوارع فايضة ماي. لو جايين انا هم ما داومت هسه لو ينطوني شهادة تخرج بيدي هم ما اداوم من الخوف. الجو مغيم وقاعدين انا ونسرين يم الصابون الدف، جهالها كل واحد لازم كتابه يقرأ، منبطحين على بطونهم ويقطون جزء ويقضون. محمد ماما راجعيلي حفظت. نسرين الواجب كتبته لو بعدك؟ محمد المعلمة انطتنا الواجب نكتبه 5 مرات، كتب بس 4 تعبت. حبابة ماما كملي انتي. نسرين انا مو المعلمة تريدني حتى انا اتقوى بالخط مو حضرتك، يلا كمل وروح جيب دفترك كمل واجبك، وانتي ماما اذا كملتي انطيني اسمع لك. لجين بدت نسرين تقري بيهم وقالت انتي لا تفرحين جايك الدور وراهم. احب اسلوب نسرين، انا متأكدة تلاميذها يحبوها مثلي، هنيالهم عندهم هيك معلمة شوفتها عافية. نسرين يلا كملوا حتى اسوي لكم شي تحبوه. لجين كوثر ومحمد صاروا يتسابقون بإنهاء واجباتهم، أمهم سوت لهم جو حماسي، كل واحد بدأ يسمع نسرين الواجب. آخر شي سوت لهم بوستهم وقالت تستاهلون، هسه أقوم وأسوي شي اللي يعجبكم. راحت المطبخ وإحنا مثل كتاكيت نمشي وراها فرحانين ايش راح تسوين. طلعت جدر خلت على النار وخلت بيه شوية زيت وملح، وطلعت كيس ذرة من الكاونتر ودارت شوية منه شوية بالجدر وقالت حسوي لكم شامية، أحب أكلها من الجو بارد. أنا ما شايفه شلون يسوون الشامي، بس شفتها خلت شوية بالجدر وانا احب اكلها. قلت لها باجي كثري هاي شوية انا احبها. ضحكت وقلت لها ترى اخذ الجدر وانهزم لان انتي مسوية شوية ويا دوب يكفيني. نسرين تضحك وانشو صبري هي تكثر واصلا
هواية خليت حتى يكفينا كنا. لجينا شوية سمعنا صوت طق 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 بالجدر، ونسرين كل شوية تشيله تهزه وترجع لنا. بعد 10 دقايق كملت وانا فتحت القبر، تفاجأت الجدر متروس. ما عبالي ذيك الشوية من الذرة تسوي كمية كبيرة. خلت الجدر بالصينية واحنا قعدنا يم الصوبة نقرض شامية. دخل حسين وامه تمشي وراه، فرحت من شفتها محمد وكوثر قمزوا وحضنوها ببيتهم فرحانين. وانا ونسرين هم قمنا سلمنا عليها وبوسناها، وحشة عليها من الباحة. ام حسين اوف يا ريحة بنتي، والله لو ما ام حيدة مريضة فلا ابات يمهم، وما اعرف انام اذا تغير مكاني، اذا مو بفاشي تغمض عيني. حسين انتو القود ما قلتوا ابونا نعوفله شامية لو ما تفكرون بس ببطونكم. ويضحك. ونجين قاعد عمو حسين ياكل ويانا، بس انا كل شوية اطقها. صفنا من اذكر موقف الباحة احسن قلبي يرتعد وبطني تلويني شوية. ودخل علي بلابس الدوام، سلم باس امه براسها، ومن شفته الخوف لزمتني. خاف يحكي قدامهم على الباحة ويفشلني. حبت من بيناتهم وبحت غرفتي. استحي احط عيني بعينه، هسه الشيك يقول علي وانا بحت برجليه. دحست روحي يم. صار وقت الغداء، حطيت خطية نسوين وحتى طلعت يمها بالمطبخ اساعدها بالترتيبات. هي من شافتني عرفت بي شي. نسوين شبيش حبيبتي، حسك مو على بالك؟ لجين باجي والله مستحي من عمو علي، ما اقدر اقابله واقعد قدامه اكل. انا حادخل غرفتي واذا سألوش قولي اكلت قنبلة. اكلت قبلنا. نسرين ترى انتي مكبرة السالفة، ليش هالقد خايفة؟ ولك الواحد من يخاف يسوي اشياء ما متوقعها. تعاي قعدي وسوي الامور عادية. لجين ما اقدر باجي، خاف عمو علي يحكي قدامه ويفشلني. نسرين هو انتي سويتي ويفشلك؟ بعدين علي مو طفل حتى هيك يتصرف. هسه براحتك، غداك عفته من الجوعين اكلي، بس والله عليك عقلية تصفنين البشر. لو جين دخلت الغرفة ما طلعت الا العصر. اجت كوثر وقالت ماما وبيبي يقولون خلي تجي تقعد يمنا. طلعت وانا شايله خاف علي موجود، بس الحمد لله لقيته طالع هو وحسين. ام حسين تعال خاله قاعد يمنا. ليش تحبسين روحك بغرفتك؟ ادري ما تملين من قاعدة بيها النهار كله. لو جين لقيت ما اعرف شو جاوبها. قامت نسرين جابت شاي وكعك. قعدنا كنا نشرب شاي ونغمز كعك. ما قمنا من يوم الصينية غير لمن صاح اذان المغرب. قمنا توضينا وصلينا. نسرين عمه شو اسوي عشاء؟ ام حسين بكيفك عمه سوي اللي يعجبك، بس انا شويتي طماطية. لجينا ام حسين اكلها كلها مشويات لان عندها سكر وضغط. نسرين قلت البوتيتا والطماطم والباذنجان، وانا ثمرت الطماطم والخيار خلتها بالصينية واخذتها نسرين الغرفة. نسرين تعاي تعشي لو هم ما لقبلنا. وبعدين لا تخافين حسين مو جوعان وعلي متعشي برا، بس انا وياك وعمتي والجهال. لجين ارتاحت من قالت ما راح يتعشى ويانا. قاعدة تاكل بس احسن نفسي راح اقصن. سمع صوته يحكي ورا. علي نسمين متكملين سوي لي استكان شاي، انا راح اقعد في الاستقبال. لجين عافنا وراح، وانا طول ما هو يحكي انا صافنه بوجه نسرين واللقمة امسح حلقي لا بيبلعها ولا بيضلها. نسرين اضحك ولك شبيك وجهك انخطف لونه. ام حسين يا شبي لونها انخطف؟ شبيك يمه؟ نسرين ما بيش يا عمي، بس عندها امتحان باكر واريد علي يقريها بمكان لان اطفالي هم عندهم امتحان اريد يقريها لجي. فتحت من على وسحن بسبب كلام نسرين. اكيد هسه ام حسين تروح تطلب من علي يقريني بسرعة. قلت لها لا خاله انا اقرا والامتحان سهل. قامت حسين وانا الدمع وطرف عيني اكيد رايحة تجيب العيد وتجين. وقبل ما احكي دخلت وقال يلا اذا كملتي اختي كتابك وروحي العلي ينتظرك بالاستقبال حتى يقريك. ابو نسرين قوة كانت مضحكتها وبتلعب بحواجبها، اكيد هي تعمدت تسوي بي هالشكل. دخلت الغرفة اخذت كتابي وردت اطلع. تلقتني نسرين ليش هيك باجي؟ تدرين بيه شافدة منا من الصبح استحي اقعد يمه. نسرين وانا سميت الشكل حتى تبطلين المستحى وخجل لان ما مسوي اشي غلط. واكيد هسه من تشوفين يقريك منطق بالحكي عادي راح ينكسر حاجز الخوف والخجل عندك. بس قبل لا تدخلين خلي اصب لك شاي اخذيه وياك. لجين طيتني استكان شاي وايدي ترعش. دخلت الاستقبال شفته متمدد على غلفه وبيده موبايله، وما شافني قاعد وحط الموبايل على الميز قدامي. ابوع على الاستكان واصل للنص لين ايدي ترجف.
ما تبدأ. خليته قدامه والارتباك مبين عليه. قعدت يمه، فتحت الكتاب على الفصل اللي بيه الامتحان. بدأ يشرح لي بدون ما يباوع لي. أنا أبد كنت منتظرة منه يسألني لو يحكي، بس كل شي ماكو. آخر شي ما تحمل قلت له اعتذر عمو لأن البارحة دخلت غرفتك، بس والله كنت خايفة. جاوبني هو عينه بالكتاب: علي يا ريت بعد ما تعيدين هالشي، لأن البارحة نومة القاع حطمتني وما قدرت أنام. مرة ثانية من تخافي نام يم أمي لو يم نسرين، بس غرفتي ممنوع توصليها، مفهوم؟ رجعين أحس خنجر نام بصدري من إهانته إلي. دنقت وأنا ما أعرف، وأنا أضم وجهي من الفشلة. دموعي نزلت غصب عني، ما تحملت، عفته بسرعة وقمت أركض لغرفتي.